وحليف العلم والحكم، نبي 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 يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان والدرج، رسول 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 رسول، يا وفي العهد وحميد السعي والشيم، أمين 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 آمين، يا رسول الله يا عمدتنا، يا إمام الأنبياء الأمناء، خاتم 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 خاتم، وفقيد المحد مفترق منه بالإفلاس والعدم، رحيم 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 رحيم، وصلاة الله خالقنا وصلاة الله خالقنا وصلاة الله خالقنا تتغاشى سيد الأمم أحمد المختار سيدنا عدد الأوراق والديم، غير أن الفضل منتهى
منتقب من عزيم الفضل والكرم. مصطفى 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 كامل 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 كريم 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 يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم. نبي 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 أمين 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 يا رسول الله يا عمدتنا يا إمام الأنبياء الأمناء خاتم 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 وفقير